سلام بنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وبصحة جيدة. كيف ما كتشوفوا طريقة السفوف المغربي بامتياز اللي ما كتخلاش منه اي مائدة رمضانية مغربية. تابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا الطريقة والمقادير. ما تنسوش لايك وسبسكرايب. اول شيء كيف ما كتشوفوا اخذت 2 كيلو دقيق ابيض، حطيته فوق النار على طنجرة او حلة، وبقيت كنقلب فيه على النار لغاية ما تحمر. هنا عندي فول سوداني نص كيلو، حمصته وطحنته كويس. وكمان عندي نص كيلو سمسم، اخدت منه حبة صغيرين زي ما انتوا شايفين، اخدت منه الحبة دول وطحنت الباقي. هنا عندي 5 معالق سكر بودرة، وهنا عندي ربع كيلو لوز حمصته وطحنته بالشكل ده. هنا عندي معلقتين ينسون ومعلقتين شمر مطحونين ومعلقة قرفة. مكونات بسيطة وسهلة خالص ومفهومة. هنا عندي مستكة، اخدت 7-8 حبات وطحنتهم مع سكر بودرة. وهنا عندي شوية جوز الطيب. هنجيب المقادير كلها دي وهنجيب كروانة او حلة كبيرة وهخلط فيها كل المكونات اللي عندي. ضفت الدقيق المتحمص وعليه السوداني، واضيف عليهم السمسم المطحون بالشكل ده. اضيف السمسم واللوز وهضيف اليانسون والشمر والقرفة، المستكة اللي طحنتها مع السكر والسكر بودرة. هخلط المقادير دي كلها كويس بالشكل ده. لازم تتخلط كويس وتفركيها بايدك بالشكل ده. بتدينا كمية كبيرة، 2 كيلو دقيق مع سمسم مع الفول السوداني، يعني بيطلع كمية كبيرة. بعد ما فركته كويس انا جايبه الزيت هنا مسخناه لغايه ما غلى، سبته يهدى شويه وهبتدي اخلط بيه. كبيته بالشكل ده. بصوا المقادير كلها دي اخدت معايا 1.5 لتر من الزيت، وكمان هضيف عليه عسل. فاكرين العسل اللي احنا عملناه؟ هتلاقوه تقريبا تحت الفيديو ده، طريقه عمل العسل بطريقه سهله وبسيطه خالص. هبتدي اخلط تاني بالشكل ده. هجيب العسل اللي احنا كنا عاملينه، شايفين قوامه عامل ازاي. احط حبة منه صغيرين، يعني كل واحد حسب التحلية اللي بيحبها في الحاجة. بتحبيه حلو حط المقادير المقياس اللي تحبيه. وهنكمل خلطه بالشكل ده. لازم نخلطه كويس قوي بايدينا. شايفين انا اخد مني كده 1.5 لتر من الزيت، وتقريبا اخد مني كوباية عسل. شايفين قوامه؟
لازم يا جماعة نخلطه كويس جدا جدا. ودي طريقة تقديمه، بنقدمه بكذا شكل وبنزينه باللوز زي ما انتوا شايفين. اتمنى حبيباتي الفيديو يكون عجبكم، متنسونيش من لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل فيديوهاتي. يلا باي باي.